Bonjour، رح نبلش نعرض لكم هلا الاصناف يلي كلها بتوصل لعندكم معقمه 100%. صار فينا نزيل الشعر بطريقة كتير سريعة وفعالة مع هالبين فري هير ريموفر. فينا نستعملها على كل أنحاء الجسم، على الوجه، على الإيدين، على الإجرين. بتشتغل على Sensilight technology ومزودة براسين، واحد لإزالة الشعر والتاني للتنعيم، ومع فرشاية للتنظيف. ما بتسبب حساسية أبداً ولا حتى منحس فيها. هالمكنة بتتشرج، يعني فينا نخليها معنا بالجزدين وين ما رحنا. فيكن تحصلوا عليها ب 108,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا ب best seller على 01 44 55 55. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل الوحيد هو Reflex cream. لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة، الحل الطبيعي هو Reflex cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية وتنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلاياه متماسكة ليقدر يعطينا عطول انزلاق ورياحة بالمفصل وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. لكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية، فيكن تستعملوا Reflex cream لتتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول فيكن تجربوا Reflex cream لأنه طبيعي 100%. فيكن تحصلوا عليه ب 68,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما إلكن إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55. شعرنا frisé وعم بيعذبنا لنملسه، أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأنه اجانا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق. هالفرشاية هي الحل. Hot Air Brush هي سشوار وفرشاية بنفس الوقت، يعني بتطلع هوا وبنفس الوقت بتمشط. بتشتغل على الكهرباء، بتحمى كتير بسرعة، فينا نخفف ونقوي الهوا مثل ما بدنا تيتناسب مع نوع شعرنا. يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه، هال Hot Air Brush بتقوم بالمهمة. شعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب 148,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا هلا على best seller على 01 44 55 55. مين منا ما بحب يعمل مساج؟ وبكتير أوقات بنضطر نروح على نوادي خصوصي، بس مع self massager ما بقى نعتل هم هالموضوع. وحتى إذا ما كان في حدا حدنا، صار فينا نقضي حالنا بحالنا وبحيلا وقت وبالقوة يلي بتناسب جسمنا. كتير أوقات منحس بأوجاع أو بكتير stress أو بكتير تعب كمان، بس مع self massager فينا نستعملها على الرقبة، على الظهر، على الكتف، على الخصر، على الأرداف. يعني بمختصر مفيد بنستعملها على جسمنا كله. هالآلة فينا نستعملها بالبيت وبالمكتب وين ما كان. مزودة ب infrared، كما أنها كفيلة بتحسين الدورة الدموية. أهم شيء أنه ما إلها صوت وما بتلبد أبداً. Self massager بتحصلوا عليها ب 180,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا ب best seller على 01 44 55 55.